خيمة أبها يا سحاب المدايب، يا حيها مالك على ضمي البيت، يا خيمة أبها يا عروس القصايد، جينا وكل عام نجيب المواعيد، يا خيمة أبها يا سحاب المدايب. بسم الله الرحمن الرحيم. ضيوفنا الكرام في خيمة أبها السياحية الدعوية السابعة، نحييكم ونرحب بكم في أول أمسية من أمسيات خيمة أبها، والتي نستضيف فيها مجموعة من النجوم والإعلاميين. ليلتنا هذه الليلة ليلة مميزة، سنطوف بكم خلالها عبر الإنشاد والنكتة الهادفة واللعبة الممتعة. رحبوا معي في البداية بضيفنا الأستاذ محمد عباس. يا لا يا لا لا يا لا لا يا لا يا لا لا يا لا لا يا لا يا لا لا يا لا لا يا لا يا لا لا يا لا لا. تعبانين والله العظيم تعبانين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مساكم الله بالخير جميعا، وكل عام وانتم بخير، وتقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. طبعا المفترض يكون معايا حبيبنا الأستاذ وليد با صالح، لكن لظروف الجو في الرياض اليوم فتأخرت رحلته، لكن حيجي إن شاء الله. بس أنا دخلت قلت الناس يكونوا متحمسين وكذا، بس ما شفت حماس. ويا لا يا لا لا يا لا لا يا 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 لا يا لا لا يا لا لا لأهل الجنوب التحية، يا لا يا لا لا يا لا لا يا لا صوت يا لا يا لا لا يا لا لا يا لا يا لا لا يا لا لا يا لا يا لا لا يا لا لا لأهل الجنوب التحية، لأهل الجنوب التحية، لأهل الجنوب التحية، أهل الكرم والشهامة الطيب فيهم سجية، الطيب فيهم سجية، والخير والاستقامة، يا لا يا لا لا يا لا لا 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 لأهل الجنوب التحية، يا لا أسمع يا لا يا لا لا يا لا لا يا لا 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 شباب لا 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 يا لا يا لا لا يا لا لا يا لا يا لا لا يا لا لا لأهل الجنوب التحية، ولأهل الجنوب التحية، لأهل الجنوب التحية، أهل الكرم والشهامة الطيب فيهم سجية، الطيب فيهم سجية، والخير والاستقامة، يا لا يا لا لا يا لا لا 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 لأهل الجنوب التحية، يا لا يا لا لا يا لا لا يا لا يا لا لا يا لا يا لا لا يا لا لا يا لا يا لا لا يا لا لا يا لا يا لا لا يا لا لا لأهل الجنوب التحية، لأهل الجنوب ولأهل الجنوب ولأهل الجنوب التحية، لأهل الجنوب صوت يا أهل الجنوب ولأهل الجنوب، لأهل الجنوب ولأهل الجنوب ولأهل الجنوب التحية، يا لا يا لا لا يا لا لا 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 لأهل الجنوب ولأهل الجنوب ولأهل الجنوب، والضيف لا من اللي فاهم، والضيف لا من اللي فاهم، كنه ببيته مقامه، هم عزوتي في الشدايد، هم عزوتي في الشدايد، هم عوني جنبي وحزامه، يا لا يا لا لا يا لا لا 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 لأهل الجنوب
ولأهل الجنوب ولأهل الجنوب ولأهل الجنوب ولأهل الجنوب وأرض سكني غلاها أرض سكني غلاها إجبالها مع اتهامه بالله مني في جنوبي بالله مني في جنوبي رضيت أنا باتهامه يا لا يا لا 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 يا لا لا يا لا لا يا لا يا لا لا يا لا لا يا لا يا لا لا يا لا لا لأهل الجنوب التحية لأهل الجنوب ولأهل الجنوب صوت لأهل الجنوب ولأهل الجنوب التحية. الله يعطيكم العافية ومشكورين وما قصرت. الله يسعدك يا هلا. سيلفي سيلفي. يا هلا الله يحييك يا هلا. الله يحييك الله يسعدك. الله يحييكم. طيب حتتفاعلوا معنا يا اخواننا ولا نمشي؟ انا بقول موال ورا الإضاءة يعني حمسونا الناس فبعد شوية بنزل عندهم شكلي. أنا بقول الآن موال. هنا فريق وهنا فريق ونشوف اللي يتفاعلوا أكثر. في جوائز صح؟ إن شاء الله في جوائز من إدارة المخيم من إدارة الخيمة. اللي يتفاعلوا أكثر حلو؟ يا ليل يا ليل يا ليل يا ليل يا سلام حلو. يا ليل يا ليل يا ليل حلو. اسمع الصوت هنا الصوت اقوى. حلو. يا لائمي في حب أبها والخميس. يا سلام. يا لائمي في حب أبها والخميس. خميس ولا الجمعة؟ لا خميس مشيط. في حب أبها والخميس لا تكثروا عذلي ولا إبعادي. هذه الجنوب بها شغفت وإنني هذه الجنوب بها شغفت وإنني قد ذاب من فرط الغرام دار الشهامة والكرامة والعلا دار الشهامة والكرامة والعلا. هذه الجنوب هذه الجنوب هذه الجنوب دار الشهامة والكرامة والعلا هي موطن العلماء والعباء. لا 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 ليلي يا ليلي طول. ما شاء الله متحمسين كذا حلوين. يا سلام يا سلام. الله يعطيكم العافية
ومشكورين. انا طبعا وليد كان مفترض يكون موجود يسوي فعاليات للشباب وكذا، لكن شكل اليوم حاسوي كل شيء، ومن هنا ان شاء الله على ما ادري على وين والله. الله ييسر. نواصل. وليد ما جاء لسه؟ وليد جاي؟ طيب شكلي بسوي لهم، انا ابغى 10. لا بس يختاروهم الشباب المنظمين. ابغى 10 وسط صغار يعني سادس، اوكي سادس ابتدائي وفوق احسن، سادس وفوق. لا الشباب الثانيين لهم كمان برنامج، سادس وفوق، سادس ومتوسط، سادس ومتوسط بس. يلا بسم الله. الله يحييك شيخ بارك. ابشر. الله يحييك يا اهلا وسهلا. ها 10 وقف. فين وقفوا يا مخرجنا؟ عندك انت يا ابوي دحين. خلاص ورا الدائره هذه، بس المشكله ما حيكون واضح. فيديو ترى. اي فيديو. الله يحييك يا اهلا وسهلا. طيب وين الهاند؟ يا سلام عليك. جاهزين يا اخوانا؟ يلا. لاهل الجنوب التحيه. لا تعبانين والله، شكلكم لسه نايمين يا اخوان. طيب 10 متاكدين؟ 2 4 15 عادي. طيب يلا بسم الله. طيب سمعتوا الموال قبل شويه صح؟ سمعتوا الموال. ابغى اي واحد فيكم يقول اسمه بموال. مسوين فيها شاطرين كل واحد. انا اوريك انا ذحين. اي واحد يقول اسمه بموال عشان بعدين اعطيكم مسابقه. حلو؟ شو اسمك انت؟ خالد عبد الله. ونعم والله خالد. شوف مثلا انا اسمي محمد عباس صح؟ انا اسمي محمد عباس. قول ايه؟ سلكوا لي تكفى. يس. شوف اللي يكون في تفاعل معاه اكثر هو الفائز. عرفتوا مين الفائز؟ اللي يتفاعل معاه الجمهور اكثر هو الفائز. جيب لحن من راسك، ممكن لحن شيله. مثلا اقول محمد العباس جبر، موضوع ما خطير. فهمتوا؟ اي واحد يجيب لحن من راسه يبدع. حلو؟ يلا بسم الله. تعال هنا قدام، اطلع هناك. اذا تفاعل الجمهور اكثر هو الفائز. انتوا الحكم ها؟ يلا بسم الله. انا اسمي خالد عبد الله عقران. ايه كمان. انا اسمي خالد عبد الله عقران. إيه. عندك جمهور ما شاء الله ونعم والله. تفضل. ها حبيبي تفضل بدع اي لحن. وشمدي عادي. أنا اسمي ناصر عقران. ايه طبعا هذا ريتويت اللي قبله. ها سوي ريتويت. جيب لحن ثاني. يلا. أنا اسمي ناصر عقران. ايه ممتاز. تفضل. تعال اللي بعده. اعطيني معي. أنا اسمي مهند الألمعي. إيه. ممكن من دون انا اسمي مهند الألمعي. وانا اسمي مهند وانا اسمي مهند الألمعي. وانا مهند. يا لا عرفت الفكره؟ يلا قول نفسها. خليهم يصفقوا لك. يلا بسم الله. أنا اسمي مهند الألمعي. إيه. مهند الألمعي. تحيه أنا تحيه اسمي فندم. مهند الألمعي. تحيه يستاهل. يلا اللي بعده على طول. ها ليش ما ترى بالنشيد؟ ما ترى بالنشيد؟ ما في شيء عادي مره. ولو سوي ريتويت طيب للي قبلك اي شيء. خلاص اعطي هذا. حتى انت هذول يروحوا ولا يشاركوا معنا؟ يواصلوا ولا يشاركوا؟
إذا ما تبغوا عادي خلاص يمديكم تروح. الله يوفقكم. يلا بسم الله. أنا أحس هذا مبدع ما شاء الله. تعالوا كذا. أنا اسمي أنس محمد الألمعي. إيه واصل لا واصل. أيوة أعيد. هذا أخوك. نعم. أنا اسمي أنس محمد الألمعي. لسه اسمه. إيه. نعم. هذا راعي الشيلات الخطير. وزمتي اللي من الهجران نفتترا شطر عليها الطواريحة ما تلفت وقلبي اللي جراحه زادت بشطره وانا احسب انها تلاشت واثرها خفت من السهر ما تلاشت جيبي القطره اعف عيني وبعض الناس ما عفت اقرا قديم الرسايل وارجع العطره واصد واخاف لا يدرون واتلفت ذي حالتي وادري ان الحال في خطره لكن ما قدر جيوش الشوق قد صفت. يا سلام. تحية والله يستاهل تحية. ما يحتاج تقول اسمك. ترى اللي بعدهم اذا بتقولوا اي شيء معروفة عادي. هذا غير المسابقة حاليا. قول اي نشيد والله العظيم انه خطير. تستاهل. يلا اللي بعده. يلا بسم الله. ما عليك بعد شوية. بس تكون حاجة يعني انستغرام 15 ثانية. يلا بسم الله. يلا. قم يا رفيقي سو 5 على ساق مالك تصير بحمسة البن مطفوق ينقلب لونه وبشت بالاعراق ريحة على جمر الغضا يفضح السوق حطها بنجري نسمعك المشتاق راح الهوى يطرب الى طق بخفوق كب بدل مولعك الناساق شاميد مربوب وتقول غرنوق فنجال كيف خالطة 5 أرناق هيل ومسمار بالاسباب مسحوق طلق لونه وبشت بالعراق. صح لسانك. لا بس تعال ما قلنا قصيدة. اتفقنا على قصيدة يا شباب. يا شيلة يا اسمك. يلا شيء بلحن رددوا معاه خلاص. يلا بسم الله. 1 2 3. أنا اسمي عبد الكريم محمد علي سعيد الشهراني. ونعم. شباب الرجال ماسك على القصيد. نبغى شيلة. أنا اسمي عبد الكريم. اسمك كذا صح؟ يلا قولها نفس الطريقة هذه. أتوقع هذا جوه. أنا ضيع اسمه. لا موضوع خطير والله. سيد الشهراني. تستاهل. ونعم الله يحييك. اللي بعده. أبشر نرجع له. أبشر. لا نبغى يا شيلة شيء بلحن. لا تكفى. بسرعة عشان الشباب. أنا اسمي عبد الكريم السرحاني. نعم والله يا عبد الكريم السرحاني. يلا يا عبد الكريم مرة ثانية. أنا اسمي عبد الكريم السرحاني. خلوها. ونعم عبد الكريم. تعال اللي بعده. فين وليد يا شباب؟ وليد ما وصل؟ جاء؟ ما شاء الله. يلا بسم الله. أنا اسمي بلال السرحاني. واصل بلال بس على طول. سرحاني ما في أبوك جدك. يلا أعطينا كامل بنفس اللحن. أنا اسمي بلال سعد مشلوي السرحاني. ولأهل الجنوب التحية. قولها كاملة. ولأهل الجنوب التحية. ولأهل الجنوب التحية. وش اسمه؟ ولعمر دون التحية. يلا عمر بسم الله. اسمي عمر محمد علي سعيد الشهراني. صوتك حلو ترى. لا تضيعوا في الاسم. قول أي شيء له. تعرف
حالتي حالة مريض وعيان. والله خطيرين. طيب كلهم حافظينه، واول يقول لك انا اسمي مسوي. لا ليش؟ شارك بصوت. يلا بسم الله سمعنا. صوتك حلو والله. هذا ابو جفين نسخة ابها طبعا. ما شاء الله. يلا بسم الله. خلاص هذا كل اللي عندك؟ الله يحييك ونعم والله. تفضل تعال. مين اخر واحد؟ هذا مصير يقول بيشارك بقصتين. خليه يشارك، خليه يشارك، خليه يشارك. يلا تعال شارك. كما لا خلاص الان ما تبغوا انتم تصويت دحين. الان تصويت. لا خلاص تصويت. يلا بسم الله. لا قصيدة بالموال كذا يعني بلحن. يلا بسم الله. كل القلوب إلى الحبيب تميل، ومعي بهذا شاهد ودليل. أما الدليل إذا ذكرت محمدا، صارت دموع العارفين تسيل. هذا رسول الله نبراس الهدى، هذا لكل العالمين رسول. يا سيد الكونين يا علم الهدى، هذا المتيم في حماك نزيل. لو صادفتني من لدنك عناية، لا زور طيبة والنخيل جميل. هذا رسول الله هذا المصطفى، هذا لرب العالمين رسول. هذا الذي رد العيون بكفه، لما بدت فوق الخدود تسيل. هذا الغمامة ظللته إذا مشى، كانت تقيل إذا الحبيب يقيل. هذا الذي شرف الضريح بجسمه، منهاجها للسالكين سبيل. يا ربي إني قد مدحت محمدا، فيه ثواب وللمديح جزيل. صلى عليك الله يا علم الهدى، ما حن مشتاق وسار دليل. يا سلام يا سلام. تحية تحية. شو اسمك مرة ثانية عشان يتذكروا؟ خالد عبد الله عقران. ونعم. تفضل يا خالد. الآن حنبدأ التصويت. حنبدأ الآن التصويت. أبشر أصبر. اللي تبغوه يفوز نبغى تفاعل أكثر. اللي يجي تصويت أكثر هو اللي فايز. فهمتوا الفكرة يا أخواننا؟ شو اسمك أنت خالد؟ أقول 1 2 3. يا سلام. عرفت؟ هذا التصويت الآن خلاص عنده 4 حبات مو أكثر. واللي بعده واللي بعده. اتفقنا؟ يلا بسم الله. شو اسمه خالد صح؟ اللي يبغى يصوت لخالد يرفع صوت. يلا 1 2 3. والله جاك جمهور. خلاص يلا بسم الله. شو اسمه؟ ناصر. هذا ناصر أخو خالد. ها 1 2 3. ها شوي أقل. شو اسمك؟ مهند الألمعي. 1 2 3. يعني شوي. الألمعي الكبير. شو اسمك؟ أنس. هذا اللي نسى اسمه صح؟ لا مو أنا. ها اوكي اللي هناك. اوكي معليش كلكم نسيت اساميكم. يلا 1 2 3. ممتاز. الى الان ترى متقاربين. هذا راعي ايش؟ وسبتي اللي من الهجرة. ذكرتوها؟ شو اسمك؟ طلال. 1 2 3. حلو حلو. عندك جمهور ما شاء الله. قاعدة جماهيرية حلوة. لا وبيني وبينك الشخصية متعوب عليها. تستاهل. عبد الكريم ونعم. اوه هذا راعي قصيدة. نعم صح لسانك. عبد الكريم. ها 1 2 3. لا موضوع خطير يا شباب. ليش؟ برضو عبد الكريم. طيب ريتويت عبد الكريم الثاني. 1 2 3. لا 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 لا. بلال
1 2. المدير جاء. ايوه ما عليك ابشر. 1 2 3. ليش نايمين؟ الأخير هذا شو اسمه؟ فين؟ عمر ها 1 2 3. اطلع يا عمر قدام. تعال انت قدام. تعال وقف هنا. تعال انت قدام. 3 هذول اكثر 3 فازوا بالتصويت. انتوا يعطيكم العافية. اشوفكم على خير ان شاء الله. بنسوي طبعا اوبريت احنا ال3 ان شاء الله. بنسوي اوبريت ان شاء الله ال3. الان نشوف مين الفائز في ال3 هذول بالتصويت الاكثر. يلا بسرعة. خالد، طلال، عمر. يلا اقول خالد وصوتوا. 1 2 3. والله في الجولة الثانية امورك ماشي. طلال 1 2 3. شاعر المليون يا ولد. عمر شكله عنده ناس هناك. جماعتك كلهم ورا. يلا ها 1 2 3. للأمانة صراحة للأمانة يعطيك العافية يا عمر. شكرا لك يا خالد. اشوفك على خير. وتحية تحية تحية لطلال. يقول عنده شيلة بيتفاعلوا معاه وانا وعدته صراحة. قلت بعد ما يفوز. انا كنت عارف انك حتفوز. كيف بس اللجنة التحكيم متوصية بك اي شيء تاخذ امورك طيبة. يلا بسم الله. شقنا جوا الجنوب وهواها يوم جيت بها عروس الجنوب والضباب عانق جبالها. شقنا جوا الجنوب وهواها يوم جيت بها عروس الجنوب والضباب عانق جبالها. والله اني ما يتم فيها وها حبها في القلب بين الجنوب وانزعج لو ينزعج بالها. شقنا جوا الجنوب وهواها يوم جيت بها عروس الجنوب والضباب عانق جبالها. سلامتكم. يا سلام. تحية يستاهل. الشباب يبغى سيلفي عادي. لا يقول الشباب لا يلا بسم الله. سيلفي خلينا كذا كمان مع الجمهور. كلنا كذا مع الجمهور فوق. سلام. الله يعطيك العافية. في قصيدة سمعتها قبل فترة تقول سلام يا رجال لهم في الدين معلمة. هذه ما أدري حقت في أنا ترى مالي في الأجواء هذه. فإذا غلطت ولا حاجة عدلوني. طيب أنا بقول موال. لو أبغى تفاعل بعدها بقول لكم نشيد. عيني لغير جمالكم لا تنظروا. عيني لغير جمالكم يا أهل الجنوب لا تنظروا. وسواكم في خاطري لا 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 يخطر. صبرت قلبي
قلبي صبرت قلبي عن حبكم يا أهل أبها فأجابني لا صبر لي لا صبر لي لا صبر لي عن حبكم لا أصبر يا لا لا لي يا لا لا لي يا لا يا لا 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 لي يا لا لو يا لا يا لا لا يا لا لو يا لا يا لا لا يا لا لو يا لا يا لا لا يا سلام الله عليكم يا لا لو يا لا يا لا لا يا لا لو يا لا يا لا لا يا لا لو يا لا يا لا لا يا سلام الله عليكم يا لا لو يا لا يا لا لا يا لا لو يا لا لا يا لا لو يا لا يا لا لا يا سلام الله عليكم أشرق النور وبانا مرحبا بمن أتانا أيها الزائر أهلا لك في القلب مكانا يا لا لو يا لا يا لا لا يا لا لو لا لا يا لا لو يا لا يا لا لا أشرق النور وبانا يا طيور المودة ازجعي لحنا وودا قد أضاء اليوم سعدا وبلغنا المعالي يا لا لو يا لا يا لا لا يا لا لو لا لا يا لا لو يا لا يا لا لا يا سلام الله عليكم يا لا لو يا لا يا لا لا يا لا لو لا يا لا لا يا لا لو يا لا يا لا لا يا سلام الله عليكم. انت شغلكم تبغوا حاجة جنوبية تقول الله يا ترى ما انا حافظ كلمات وبعض الناس يعني لهم فيها رأي يعني انا بقول الكلمات اللي تقول الله يغفر لي يقولوا يطعني ما هي كويسة يعني فيها رأي صح ولا لا يا شيخ؟ بارك الله فيك. تقول الله يغفر لي واقول الله يسبق بي جنوبي النثار همه على غيمة جنوبية جنوبي نايمين والله جنوبي النثار حلو واحس اني اذا قالت فديتك يا عرب ربي ترقص بجبال بها حلو احس اني اذا قالت فديتك يا عرب ربي ترقص بجبال بها مع الريح الشم يا لا لا يا لا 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 لي يا لا لو يا لا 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 لي يا لا لو يا لا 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 على غيمة تقول الله عني واقول الله يسبق بي جنوبي على غيمة جنوبية. وليد بصالح جاء عشان نقدمه. شكرا لكم يعطيكم العافية لحد ما يجي وليد. ترى الموضوع خطير والله. طيب ابغاكم ترددوا لازم يجيب لكم شيء فيه ولالات عشان تقولوا معنا. يا لال يا لا لا يا لا يا لال يا لا لا يا لال
يا لال يا لا لا يا لا يا لال يا لا لا يا لال يا لال يا لا لا يا لا يا لال يا لا لا يا لال يا لال يا لا لا يا لا يا لال يا لا لا يا لال يا لال يا لا لا يا لال يا لا لا يا لال يا لال يا لا لا يا لا يا لال يا لا لا يا لال يا لال يا لا لا يا لا يا لال يا لا لا يا لال يا لال يا لا لا يا لا يا لال يا لا لا يا لال سبحان من عرشه تعلى السبع والسبع الشداد ما فيه لا ملجأ ولا منجا منه إلا إليه اللي في الأرض استخلف الإنسان والدنيا حصاد والآخرة كل انت حصد يديه ما تزرع يديه يا لال يا لا لا يا لال يا لا لا يا لال يا لال يا لا لا يا لا يا لال يا لا لا يا لا يا لال يا لا لا يا لا يا لال يا لا لا يا لال يا لال يا لا لا يا لا يا لال يا لا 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 لي. اها ان شغلكم تبغوا يوم العيد، تبغوا يوم العيد؟ حافظين يوم العيد؟ يوم العيد يوم العيد. لا لا تعبانين والله. صوت. يوم العيد يوم العيد يوم العيد يوم العيد يوم العيد يوم العيد المعاشات ما تكفي لقيمة طالي بربري عادي سعر الاسترالي غالي المعاشات ما تكفي صوت طالي بربري عادي سعر الاسترالي غالي ويا مسلي على خاطري صوت ويا مفلسني ويا فاقري صوت يا مسلي على خاطري ويا مفلسني ويا فاقري قولوا يا لا لا ويا لا لا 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 يوم العيد يوم العيد يوم العيد يوم العيد يوم العيد يوم العيد خذ غترة وكوفية خذ غترة وكوفية والثوب قبة ملكية والأسعار عالية مرفوعة مية مية خذ غترة وكوفية والثوب قبة ملكية والأسعار عالية مرفوعة مية مية ويا مسلي على خاطري ويا مفلسني ويا فاقري يا مسلي على خاطري يا مفلسني ويا فاقري قولوا قولوا يا لا لا ويا لا لا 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 بالله يا عمي حسن صوت بالله يا عمي حسن زوجني بسعدية صوت يا زوجني بسعدية والله لكسها حرير وادفع مهرها مية قولوا قولوا بالله يا عمي حسن زوجني بسعدية والله لكسها حرير وادفع مهرها مية ويا مسلي على خاطري صوت ويا مفلسني ويا فاقري يا مسلي على خاطري ويا مفلسني ويا فاقري يوم العيد يوم العيد يوم العيد يوم العيد يوم العيد يوم العيد يوم العيد. الله يعطيكم العافية. في شباب ما شاء الله جابوا العيد في الجهة هذه بس خلاص مشيناهم.
نشكر مبدعنا الأستاذ محمد عباس. تراكم مسوي مسابقة أنا يرتاح الآن أبغى 50 واحد بيسوي مسابقة هنا. لا خلاص يرتاح معنا قليلا الأستاذ محمد عباس. نعتذر منكم على التأخر الذي حصل بسبب الغبار الشديد الذي مر بمدينة الرياض. حلو. وبناء عليه تأخرت الرحلات. جميل. ولذلك الأخ وليد باصالح يعني ما ندري ايش نقول لكم حقيقة. رحبوا معي بالنجم وليد باصالح. تحية تحية تحية. الله يسلمك. السلام عليكم ورحمة الله. تحية تحية تحية. يا ولي والله خارجتني أخيرا يا أخي. كيفك؟ الحمد لله من السلامة. عندنا إشارة قاعد هذا وليد باصالح. تحية تحية أخواننا وليد باصالح. ما شاء الله تبارك الله. ونعشق ونهواه بالله. لا تعبانين. نعشق ونهواه بالله. يلا. حفلنا يا محلاه أقوى نعشق ونهواه. قولوا حفلنا يا محلاه بالله. هو اللي تعدى يا ويلو يا أقوى. قولوا واللي تعدى يا ويلو يا ويلو. أقوى نعشق ونهواه. لا تعبانين. والله الوطن يا محلاه أقوى نعشق ونهواه. بالله. قولوا هالوطن يا محلاه بالله. هو اللي تحدى. يا ويلو يا ويلو. هو اللي تحدى. يا ويلو يا ويلو. قولوا والحوث منع فيه. بالله. ناكل ونرميه. بالله. أقوى والحوث منع فيه. صوت. قولوا ناكل ونرميه. بالله. هو اللي تحدى. يا ويلو يا ويلو. هو اللي تحدى. يا ويلو يا ويلو. هو اللي تحدى. يا ويلو يا ويلو. يا ناس اسمعوني. أيوة. ولا لا تلوموني. معانا. جنوب في عيوني وحب جنوني. يا ويلو يا ويلو. يا ويلو يا ويلو. يا ويلو يا ويلو. من جدة يا ويلو. يا ويلو يا ويلو. أيوة. يا ويلو يا ويلو. أقوى. يا ويلو يا ويلو. من تحدى يا ويلو. نعشق ونهواه. بالله. ونعشق ونهواه. بالله. والوطن يا محلاه. بالله. هو اللي تحدى. يا ويلو يا ويلو. هو اللي تحدى. يا ويلو يا ويلو. هي اللي شعلت النار. بالله. هذا سعودي جبار. بالله. هي اللي شعلت النار. بالله. هذا الجندي جبار. بالله. هو اللي تحدى. صوت يا ويلو يا ويلو. هو اللي تحدى. أقوى واللي تحدى. قولوا واللي تحدى. يا ويلو يا ويلو. تحية تحية بالله لوليد باصالح. الآن وليد أكمل 12 ساعة في المطار ترى. والله من 11 الظهر أنا قاعد أنتظر الطيارة تطير لكن الحمد لله 11 ساعة وتلت. البدلة في الشنطة ما قدرنا نغيرها من عاد أنت حلو يا وليد بالبدلة عشان وبالثوب الوقت وكل شيء. يعني. أنت طيب حلو. محمد ها ما تروح يا محمد خليك معايا. لا تفك الكبك بس. منو؟ لا الكبك ما ينفك المشكلة. لو ينفك الكبك مشكلة. طيب خلونا نبدأ أنت عملت لعبة يا محمد ولا ما عملت لعبة؟ والله سويت لعبة بس مشي حالك. اذكروا ما واجهته يا شباب. طيب نبغى لعبة ثانية يا جماعة لكن اللعبة الثانية تحتاج إلى مجموعة من الشباب لكن هدوء ما نبغى هدوء. قبل كل شيء نرحب بأبو غيداء. تحية تحية أخواننا أبو غيداء. هو يدري أبو غيداء. تحية. نبغى ربش ما نبغى هدوء. الهدوء هذا ما يمشي. الهدوء أكلناه في المطار هناك. اللي يبغى يشارك يقول خيمة أبها بأقوى ما عنده. يلا ها. لا تعبانين. هذا جانب تعبان. نبغى أكثر كمان. 1 2 3 خيمة. طيب اللي بنشوف مثلا إذا الفتيان كانوا أقوى ترى الناس يقولوا ما يقولوا خيمة أبها ترى. لا من جد. خذها مني أنا. نشوف مرة ثانية. 1 2 3 شوف هذاك ما يدري ايش يقول. لا خيمة أبها اتفقنا. لكن يلا طيب عادي. إذا شفنا أن الفتيان أقوى بدينا اللعبة الأولى مع الفتيان. شوف لنا الشباب أقوى بدينا اللعبة مع الشباب. حلو. حلوين. يلا 1 2 3 والله الفتيان. الفتيان. اي والله. متفقين الفتيان؟ والله. ولا الشباب عندهم شيء؟ بس ترى الشباب ما طلعناهم لكن يلا
نبغى شنبات. نبغى شنبات؟ ايوه والله ما ردك يا محمد. ايوه شنبات شنبات. ايوه جيبه. طيب اذا طلع كبير ما عنده شنب لا مو ها نرجعه. الرجال رجال طيب الشنبات وين؟ اللي طالع له شنب هو اللي يشارك. ثانويه وفوق. اللي بدون شنب بعدها المشاركة الثانية. يلا ثانوية شنب فوق. شنب اللي قاعد يأشر كذا. اللي بعدها يا وليد حق الابتدائي صح؟ اللي بعدها حق الابتدائي. حلو. حلوين. شنب شنب شنب. في شنب في مشاركة. ما في شنب اللعبة اللي بعدها. يلا مين هذول الاثنين اللي جنب بعض تعالوا. يلا الاثنين اللي أنت بعض تعال. اللي اختارك محمد تعال. لا اللي ورا يا سلام. تعال اللي يجي بدون اختيار هذا تعالوا هنا. بنعمل له مشاكل. ايوه يا ابوي. ايوه اللي يجي بدون اختيار نعمل له مشاكل. حيا اهلا وسهلا. كم العدد حتى الان؟ شنب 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 شنب. يلا حيو. الشنب وين؟ سهلا. ايوه سهلا. موجود. يا هلا. هلا حبيبي. هلا والله. يا هلا وسهلا. منورين يا شباب. طيبين. كم كفايه كذا؟ كم العدد؟ يلا اعطوني العدد كم؟ انا بتقدم شويه. حلوين اللي شغل الاضاءه هذا ريحنا شويه. ها اها بعده. طيب بعد ما وليد جاء طبعا بعد كذا حاعطيكم اناشيد سودانيه. عيب يعني. خلاص جنوبي من ما دخلنا لين بعطيكم سوداني. ترددوا معايا يا اخوانا. يلا واحد والله في سحبه اليمه لكن يلا. اناشيد سوداني عشان المصورين معانا دي. يلا يا محمد. ها يلا يا وليد. دارين نشتغل يا محمد. يلا بسم الله ما في يلا حيكم. يلا شباب. كم يلا. اثنين 4 خلي موقف ورا الدورانيه دي ولا حوالي ورا الدائرة. يلا تعالوا هنا. تعالوا هنا. الدورانيه. فريق هنا وفريق هنا. 4 بما هنا و4 إنكم- هناك. كم 3 واحد هنا. لا 4 تعال. واحد هنا يعني 4 حلوين. 4. جايين كذا شباب جايين كذا شطف كذا ووجهك خيال. الجمهور. هذا فريق يا وليد. شطف كذا ووجهك الجمهور. وليد ها هذا فريق يا وليد. هذا فريقك؟ ايوه. طيب اتحداك يفوز فريقك. واللي تحدى يا ويلو يا ويلو. اوه اللي تحدى. تعال مين يا شيخ. شغلوا لي هذا بالله. علوا لي عليه. طيب لعبتنا الأولى بما إننا 4 في 4 فحنعمل لعبة فيها رياضيات وشكلكم كده 4 من في 4. وجوهكم فلتات في الرياضيات. واضح والله من مضبوط؟ جنبها. الله صح. الله الله والله الله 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 الله. واضح انهم فلتات في الرياضيات. اعطيني انت. من ربطة لا واضح انك فلتة في الرياضيات. كيف وضعك؟ كويس نحمد الحمد لله. واضح انه ها ماشي معناها ايش؟ هات ماشي يعني ربنا كريم الله يجيبها عدله. طيب شطف كذا شطف عشان وجهك للجمهور كذا يشوفوك. ايوه قدم هذا مستحيل فريقك. قدم حلوين فريقك مستحيل. حلوين. تعال طيب. قدموا شوي قدموا. ايوه اللعبه يا محمد. ايوه ها. شوف اذا حلو. فزت يا محمد عليك صدقني يا وليد تحلق شنبك. انا اروح مشي الى الرياض ان شاء الله. اي استغفر الله. ترى مو من جد. ها مشي تتحدى. ان شاء الله. اللي يتغلب يحلق شنبه. واللي تحدى اوه اللي تحدى. راحت عليك. ماسكين الطبقه ذاته غلط. راحت عليك. طيب كيف؟ لعبتنا هي كل الفريقين ارفع يداتكم فوق. حلوين حلوين. يدك فوق. كم رجل موجودة في الفريق الأول؟ 8. ايش؟ كم رجل؟ حلو. كم؟ 8. والفريق الثاني؟ هذول عندهم 6.5. نعم؟ ما اقول شيء. من اللي قال؟ يقول 7 رجول ذا. وين راحت الرجل الأخيرة ذي؟ إذا 8 رجول هنا و8 رجول هنا. وكم عدد اليدات اللي موجودة هنا؟ 8. ها؟ 8. طيب كل رجل نعطيها قيمة نحن. حلو. كل رجل نعطيها 10. نعطيها كم؟ 10. نعطيها كم يا شباب؟ يعني مجموع الرجول اللي هنا في هذا الفريق الحالة كم؟ 80. حلوين. واللي هنا 80. طيب اليدات لو كل يد اعطيناها كم؟ 5. كم قيمة اليدات؟ 40. نعم؟ ذاكرين رياضيات زي الناس. كم؟ يا عيني عليك. قل لهم كلها كم؟ 120 كلها. كل فريق عنده كلها. 120 ريال. الآن 120 ريال. 120 كقيمة للرجلين. جميل. للرجول واليدات. الآن أنا بطلب رقم معين. مثلا بقول كم؟ في شبكة طيب. ايوه خلاص يلا. أبغى رقم 40. كيف كل فريق يشكل رقم 40؟ هو حر صح؟ كيف اللي يقعد هذا كأنه ايش؟
صفر، ما في شيء. اقعدوا انتوا، اقعدوا انتوا. تمام. اجلسوا. رقم 40 لا لا لا. كيف؟ انت ارفع يديك. اثنين قاعدين 30. انت واثنين واقفين. والله يا وليد دخلنا في حته ضيقه ما ادري كيف. فريقك يا محمد مهوي. وقف وقف. ارفع رقم رجل. 40. ارفع رجل، ارفع رجل. بس كذا 40. كذا كم؟ 10 20 30 40. طيب اللي واقفين دول ايش وضعهم؟ لا اقعدوا انتوا، استنوا يا ايوه كذا 40. ارفع يدك فوق. كذا 40. والله انت اللي جبتها بلفه. ما تخلي يداته تحت وينزل رجله. اقسم بالله افكر. طيب يا شباب 10. اتصال ثاني. محمد 10 20 حلو 30 40. ترى طريقتكم غلط. صح. واذا غيرتوا التشكيل ونحن ما اعلنا النتيجه الفريق الثاني هو اللي حيربح. ممتاز. طيب ناخذ محاوله اخيره. خلاص. نحن عرفنا كيف نعمل 40. طيب كيف ممتاز. نعمل 20 20 20 عشرات. 20 اقعدوا كلكم الثلاثه. 20. يا سلام يا سلام العلاقة. حلوين. حلو. 10 20 10 20. لكن بما ان الفريقين عملوها، مين اللي عملها اول؟ مين؟ اي فريق؟ استنى ما فيه الهدوء وليد. هذا ما ينفع. وليد هذا فريق وهذا فريق عشان ما يكون في حياديه وانت طيب. حيازيه. الشيخ هذا شيخ. منو؟ الشيخ ايوه واللي جنبه. أيوة. مشايخ الاربعه ذولا. ايوه. انتوا الحكم ها؟ الصف الثاني اللي في الصف الثاني. انت لجنة التحكيم يعني الشباب اللي ايوه. في واحد رافض، في واحد يقول لا، في واحد مش رافض. راضي. خلاص يا شيخ ركز ها. انا عندي راي يا محمد. تركز في اليمين هنا، هذوليك ما عندهم سالفه. كل الجمهور هو الحكم. حلو. موافقين؟ كل الجمهور حكم. يلا بسم الله على طول. نبدا. النقطة الأولى كلها 4 نقاط، اللي يجيب 4 بنعطي له 4 هدايا، والفريق الثاني ما في ولا هدية. وإن شاء الله إنه أنتوا كذا من الآخر. حلو. عشان محمد يحلق شنبه. واللي تحدى. أوه اللي تحدى. الرقم الأول هو رقم ركزوا هنا. 10 10 ارفع رجلك. 10. هلا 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 10. طيب توازن عنده تعبان، ايش المشكلة؟ 10. في النهاية بسوي 10. لا زلتك. حلوين. طيب نشوف مين الأول؟ نشوف مين اللي أول. الجمهور يقول يا اسمع. تحية تحية. وليد ولا محمد؟ ها وليد ولا محمد؟ وليد ولا محمد؟ 1 2 3. قالوا وليد. لا قاعد يقولوا ولا مات، يعني وليد ومحمد ولا مات. آخر مرة 1 2 3. والله كلهم محمد. واضحة. والله ما يقولوا محمد، ما حد قال وليد والله. يقولوا عباس. وليد حرام عليك يا وليد. يقولوا عباس ما طيب يقولوا اوكي محمد. اقول لكم شيء، لا تقولوا محمد قولوا عباس. اذا انا الفايز قولوا عباس. يلا 1 2 3. شوف عباس واسمك فيه مد. يا شيخ روح بس. قوم يا شباب. لحظة. حلو. لحظة نحن متفقين 1-0. نحن متفقين من أول ما تغير التشكيل إلا إيش؟ لا برافو عليك. من اللي قال لنا النتيجة؟ هذا الاتفاق. ما تغير التشكيل إلى ما نعلن النتيجة. والله هذه صارت أنا ما قلتها ولا قلتها؟ بالله عليكم قلتها ولا ما قلتها؟ تدريب قلتها صعب. ولا ما قلتها؟ والله هذا تدريب صعقة هذا. واقف طول اليوم كذا. لا وين احنا في فصل يا حبيبي. نحن متفقين لا ما نغير التشكيل إلا بعد ما نعلن النتيجة. كلامي مضبوط ولا لا؟ مضبوط. اللي يوافق يرفع يده. شوف خلاص استاذ اخر مرة. ها يا اخي اعطوهم، تبغوا نعطيهم النقطة؟ نعطيهم نقطة ولا نعطيهم نحرمهم من النقطة؟ والله هذول نعيدها. الله انت 100 100. اذا نقطة ثانية. طيب اللي يشجع فريق محمد يعطيه اقوى تحية عشان افكر اعطيهم النقطة ولا ما اعطيهم. يلا قوي تحية. حلو. نقطة أولى لفريق محمد. مبروك. شدوا حالكم يا شباب، شدوا حالكم. ايوه ليه؟ أنا شنبي خفيف وما في أمل أشيله، فروقوا. يا كابتن تنبيهات وقت تقديم اللعبة ما في. يا سلام عليك. النقطة القادمة والرقم القادم هو وليد انت حتساعدهم؟ لا أنا ما أتكلم معاهم. طيب انا هذول اتكلم معاهم كيف؟ لا ما تتكلم معاهم. اذا خلاص. أيوة خليك معايا. يا سلام. النقطة القادمة هي رقم والله حشرتني. 25.
25 25 الله 25 ما يبينها شيء 25 ما يبينها شيء 25 ما يبينها شيء يا اخي قوم ايوه الله اكبر الله اكبر 25 الله اكبر ايوه ممتاز خليك على وضعك انت جو 100 انتبه لا قلبي قلبي الو يا قلبي واللي تحدى يا ويل واللي تحدى يا ويلو يا ويلو ما كنا حلوين اقسم بالله يا وليد يبغى لكم مدرس خصوصي والله شباب قلبي كان بيوقف انا مدرس خصوصي يا شباب يا شباب الان هو قال 25 هذه 10 5 25 ليش شباب غيرت انا مدرس خصوصي يعتبروني يا شباب ما ادري والله ليش غيرت ما كنت ماشي مضبوط كنت تمام يا اخي يا اخي كنت تمام والنقطة الثانية تروح لفريق عباس اعلنت النتيجة يا وليد لا تغيروا بس خلوكم والله لو غيرت لا اقعد لك هنا لكن بما انك ما غيرت خلوكم ثابتين النقطة اقول لك الثانية. شباب في قهوة بالله اعطونا إيش؟ قهوة وشاي شباب يا جماعة تقهوى الله يحييك تقهوى ليش غيرتوا؟ طيب شباب كنا ماشيين تمام طيب ما قدم مين باقي نقطتين قال لك قدم غشيم لا انت لا تطيب ما يصير خليك رافع يدك بس لا تطيب انت الرقم طبعا النقطة الآن كم النتيجة؟ 1 كم؟ 1 صفر لا 1 0 متفقين ايوه طيب حلا الان 1 تغيرت النتيجة بقيت 2-0 2 2-0 اللي يقول ان 2 اعطيهم تحية شوف تحية والله انكم تحبون طيب 2 لفريق محمد لا شيء لفريقنا المبجل يا سلام يلا قوموا بعد كذا ما حد يقدر يتكلم اعلنا النتيجة طيب اعلن النتيجة الرقم القادم هو ركز يا شباب تكفى رقم ابدوا من هنا ها؟ احسب من هنا وكذا اذا مثلا 100 يا لا لا يا لا لا بالله ولا بد ما ننسى ارفع يدك يا شقوي لا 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 لحظة ليش تتكلم تعال ايوه الو تعال جاني اتصال السلام عليكم حياك الله تعال هنا لا انا في ابها الله يسعدك يا شيخ خلاص بينا اتصال بيننا خليك تكلم يا تكلم ولا شيخ. ما تكلم يا جماعة ها تكلم ايش تكلمت في يا الجوال صح؟ ويلي الرجال كان يده تحت يده كانت تحت قال له ارفع يدك خليه رفع قال له خليه شوف ناسك رافعين كلهم ايديهم روح انت خليك يا اخي ما كنا حلوين والله يبغى له مدرس خصوصي يا شباب احد يجي يصير مدرس خصوصي تعال والله كنا حلوين دقيقة في اعتراض تعال اعترض هنا براحتك تعال عادي تستحي ايش فيه؟ الحين رجول ما يبقى 10 ايوه الرجول كلها كم؟ 80 8 باقي 20 كيف نجيبها؟ حلو الرجل واحدة كم؟ احسبوا كيف الرجل واحدة 80 يا ولي بعدين تشوفوا ايوه ارفع والله يا ابو ليان ما راح تفوز اليوم ان شاء الله ايوه حلوين 10 20 30 40 80 100 ترى انا ادور عليك اي شيء تعال والله اني ادور عليك اي شيء تعال يدك قبل شوي وين راحت؟ لا وين راحت؟ ايوه خليها كذا محمد تعال شوف يده وين؟ ايش بو؟ حط يدك مثل قبل شوي يعني 2.5 يعني صارت حط يد 5 يد ما فيها خليه حط يده مثل قبل شوي حطها زي قبل شوي حط يده مثل قبل شوي ايوه هذا ايش هذا؟ مرفوعة يا اخي هذا يدك هناك. بالله. مرفوعة هذه مرفوعة ذي مرفوعة يروح يا وليد لا ولا ايه؟ واللي تحدى صوت واللي تحدى شوف والله يلا. انا باخذ برأي الجمهور والله لو يا قالوا وليد. ايه لمشيها والله لو جبت ولو من- قالوا لا والله ما تمشي لو فتحت التصويت عند مخيم النساء حيقولوا انا فايز يا شيخ بس خلينا طيب فايزين ايه ولا لا؟ لا ها كنا حلوين ايه ولا لا؟
والله نزل يده. والله رشيتهم يا وليد. انا والله ما قلت ولا انا لا اؤثر على النتيجه. استنوا هذه وش معناها؟ هذه معناها 10 ولا 20؟ ايوه معناها مرفوعه يا شباب. يا اخي الان ابدا والله ما تمشي. شباب شوف. شباب كلكم كذا. ما في نقطة ما في. حتتلغي 2 ايوه حتتلغي. 2-0 تتلغي يا اخي. 2-0 ما في نقطة ثالثة. يلا نزلوا خلاص. وبما انكم تغيروا كل مرة ما حنعطيكم نقطة عشان نكون حقانيين. ما راح تفوز يا وليد. يعني بالله لو واحد حك اذنه بتقول لي رفع يده؟ اوكي شباب ما عليكم ارفع يدك كذا. خلاص شباب. الرقم الجاي ها ضبطوا اموركم الله يخليكم. نبغى نقطة يعني بياض وجه. محمد انت استعد. استرح. الرقم القادم هو ما راح اطالع فيهم. شوف هم الحالة مذكية. رقم الكنترول عندك ها. يا رب يا رب. كم؟ قولوا يلا قولوا كم 503 كم 194 قول محمد الرقم كم 931. قول انت اقول انا. قول انت يلا الرقم لا والله ما علمتهم. دقيقة ما يتوقعوه. علمتهم؟ لا والله لا. ابدا لا ما حلف انتهى الموضوع. الصيغة متوفرة يا وليد. نعم. الرقم لا 55. يلا يا رب يلا يا شباب الاضاءة هذول شايفين خصوصي انا مساعد دولة. الديكور الكاميرا يا شباب 55 يا شباب. يا رب الاضاءة يا رب يا رب ايوه يا رب 1 2 3 4 ثلاث واحدة بس. يا سلام هذول فايزين قبلنا. الله والله اكبر. هذول فايزين قبلنا. من اللي جابها؟ هذول وليد ولا محمد؟ حلو الله اكبر. خلي نمشيه اخيرا ان شاء الله يزعلوا. اخيرا اقوى تحيه لفريقنا. اقوى تحيه. الف مبروك 4 هدايا لهذا الفريق الجميل. الف مبروك. شكرا يعطيكم العافيه يا شباب. كانت يعني لعبه مره حلوه. ايش اللي كانت لعبه؟ 4 هدايا. 4 هدايا هنا؟ ايوه صدقني ما ياخذوها. ليش؟ والله ما في طريقه. كم النتيجه؟ ما في طريقه. كم 2-1 صح؟ ايوه قاعد 2-1 سايبه هي مشوها. يا حبيبي سايبه هي الشغله. واللي تحتاج. طيب شوفوا اخر نقطه يا وليد الان. خلينا نتفق. اخر نقطه حلو. اذا جبناها نحن ما انتم فايزين. تعادل. ايوه ماشي. جبتوا تعادل واذا جابوها هم فايزين. متفقين؟ اخر نقطه الان. كم الرقم اللي يقول عشان تجيبوه على طول؟ لا الرقم عندك يا لا وليد. ها كم الرقم يا حسان؟ كم؟ الله اكبر. صدقني يا وليد لو قلت لهم 120 حيغلطوا ناسك. الرقم اللي حيكون نهاية هذه اللعبة لا تأثر عليهم. لا استغفر الله. لا تأثر عليهم. حلوين يا شباب. الرقم اللي حيكون نهاية هذه اللعبة جاهزين. هو رقم كم؟ ها كم؟ رقم 15 يا جماعة. 15. الله أكبر. هذا الكلام ولا بلاش والله تغير. لا أنط عليك. انتبه. حيطيح عشان اثبت. راوق. خلك ثابت. 10 مضبوط. الرقم 100 الرقم 100 انت قاعد. من اللي جابها اول يا جماعه؟ من اللي جابها اول؟ ها شوف مثبتينه. شوفوا انت اعتراضكم على انه طاح. طيب ماشي نحن نصدقك. انت نزلت رجلك متعمد ولا اختلت وزنك وطحت؟ مرة ثانية؟ اختل توازنه وطاح. محمد ايش رايك؟ هذه مشكلته. ايش رايك؟ هذه مشكلته. ايش رايكم يا جماعة؟ هذه مشكلته. هذه مشكلة ممكن يتعرض لها اي احد. الان انت ممكن تتحرك كذا وتطيح.
هذا ليش ما اختل توازنه؟ ها شوفه قاعد يرقص خبيتي. ها والله. طيب انا قلت لك شيء؟ ما قلت لك شيء ما اختل توازنك. يا جماعه النقطه لمين؟ والله العظيم ايش قلت؟ هل انت يا هلا ولا هنا؟ يا الربع بالعقل عاد. استنى يا وليد، نسوي نفس الحركه اللي قبل شويه بس التصويت يكون بنزاهه. اللي يبغى عباس انا حقول 1 2 3 يقول ايه تصويت، الصوت الاعلى هو الفايز. حلو؟ الان عند وليد. دقيقه انا اقول 1 2 3 يقولوا وليد. ايوه طيب يا جماعه يعني لا مو يقول وليد، حكموا ضميركم. اللي يبغى وليد يقول 1 2 3 الصوت الاعلى هو الفايز. حلو؟ طيب يلا انت قول 1. يعني حتى لو تشجع فريقي اذا ما يستاهلون لا تقول وليد. حلو شوف اسمع ضميركم يا اخوان. حتى انا اقول ريتويت لوليد. اي حتى اذا شجع فريقي قول وليد باقوى ما عندك. بارك الله فيك. اذا ما يستاهلون ضميرك انا اعلم انه يؤلمك الان. 1 2 3 الله اكبر الله اكبر. أوه. بالغت والله. ما بقي احد. طيب عباس 1 2 3 اللمبات طاحت. لحظة 3 حقك ليش طويلة؟ 3 حق طويلة. لا 3 تخش معاهم. لا ما ينفع. يلا ها انت عيد. ما ينفع اعادة. يلا انا اقول 1 2 3 كذا وتقول وليد على طول. يلا 1 2 3 الله اكبر. حتى انا اقول ثا بس. شوف اسمع 1 2 3 يا ولد يا جماعة. طيب من اقوى؟ يا خطير يا اخي حكم ضميرك. الرجال طاح. وينه؟ وسبتي اللي بالهجران من فترة أرحي اللي فعلا ونبدي اللي من الخسران من فترة. تعادل. وروحي اللي اتفقنا تعادل. لا يا ما يرضوا بالظلم يا شباب. ليش؟ الرجال طاح. ها هنا الله اكبر. النتيجة 2-2 تعادل على ما كنت انا ابغى، لكن على صوتكم فانها 3-1. الف مبروك لفريق محمد. مبروك. ايش بك زعلان؟ شجعوا يا وليد يبغى لهم مدرس خصوصي حتى في التشجيع هذول. يا ويلي. شباب ترى والله امزح على هي. احنا قلنا الرابح ياخذ 4 هدايا واللي ما يربح الله يعطيكم العافيه. ايش؟ ياخذ 4 هدايا. لا بس ما ياخذ متفقين ما ياخذ. شكرا يعطيكم العافيه يا شباب. الله يعطيكم العافيه. شكرا يعطيكم العافيه يا شباب. الله يجزيكم. اقوى تحيه. حيوا الشباب اللي موجودين معنا. حيوهم. اقوى تحيه يا جمهور. يا اهلها والله ما في وقت. طيارتي بعد شوي. والله ان الطياره بعد شوي. يا ويلي. طيب الان جاء دور مين؟ الفتيان الابتدائي. الله ها كلهم حال بعض. طيب اللي بشوفه يردد مع محمد بعد شوي بختاره على طول في اللعبه الجايه. اوه يلا دعوه فيها نشيد يعني. بنشوف. طيب انا حقول نشيد سوداني زي ما وعدتكم بس ابغى ترديد. ها انا اقول انا المسلم. الله الله. ايش تقولوا؟ الله الله. خلاص اتفقنا بس لازم تسوي كذا. يلا بسم الله. ناقص ايش؟ يلا بسم الله روحوا. لازم تاخذوا 4 هدايا ما شاء الله عليكم. خليهم حقهم يا شيخ. ايش يا جماعه اللي يردد بنختاره في اللعبه بعد شوي. يا جماعه هتف ما فيكم حميه تف صيح الضحى ما تسمعونه من يعاوني على ربعين هنيه من بغى درب المراجل يمنعونه المراجل ما تهيا بس ويا كود من
عضن واجد في سنونه إن بغيت الشح درب الطيب عيا حالف ما رد نفسي للمهونة يا جماعة تف ما فيكم حمية كيف صيح الضحى ما تسمعونه من يعاوني على ربعين هنية من بغى درب المراجل يمنعونه وما عليه من منقل الحكاية كان باب الرزق منهم يقطعونه من اللي معنا؟ من الحوم الثانية شفت الجفية ومن بغى درب الشكالة يبهتونه يا جماعة تف ما فيكم حمية كيف صيح الضحى ما تسمعونه من يعاوني على ربعين هنية من بغى درب المراجل يمنعونه الله عليك حلوين ولأهل الجنوب التحية يا لا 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 يا لا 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 يا لا يا لا لا يا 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 لا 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 الجنوب التحية ولأهل الجنوب التحية لأهل الجنوب التحية لأهل الجنوب التحية لا قولوا بعدي ولأهل الجنوب التحية قولوا بعدي لأهل الجنوب التحية ولأهل الجنوب التحية ولأهل الجنوب التحية لأهل الجنوب التحية أهل الكرم والشهامة الطيب فيهم سجية الطيب فيهم سجية والخير والاستقامة يا لا يا لا يا لا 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 يا لا يا لا لا يا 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 لا لا لأهل الجنوب التحية ولأهل الجنوب التحية ولأهل الجنوب التحية ولأهل الجنوب التحية يا لا لا لي يا لا لا لي يا لا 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 لي أقوى تحية حلوين الله يعطيكم العافية. محمد هلا بما اننا لعبنا لعبه قبل شوي وانت ربحت اللعبه هذه نعم حاب تتحدى مره ثانيه؟ أتحدى 10 مرات 10 مرات يا وليد. طيب انا عندي لك راي. هلو بما اننا نتحدى 10 مرات هلو انا عندي احتجاج على اللعبه الاولى. لا لا يا وليد ايوه خلاص انت اخترت كل المشاركين في اللعبه الاولى للفيفا وان شاء الله اذا جابوا الرد بعدين نوريك. من اللي اختار المشاركين في اللعبه الاولى؟ محمد اختارهم. انا الان حختار فريقي ومحمد يختار فريقه. حلوين مين يبغاني حلوين ابتدائيه قاعد مكانه ابتدائيه كلها يعني الحجم زي كذا تقريبا حجم ابو كذا. ايوه كم لا اللي واقف لا اللي واقف لا من جد. اللي قاعد مكانه كم يعني 8 صغير 6 ايوه حلو انزل يا وليد يلا نشوف فين فريقي انا اللي قاعد أجلس مكانه يا شباب. اللي واقف لا انت شاركتوا اللي شاركوا خلاص اجلس اللي واقف لا اجلس ما شارك. اجلس عشان اختاركم تكفى. من يبغاني يلا ها يا هو تكفى تعال مين يبغاني يا ولد تعال اطلع اجلس اجلس لا اللي ما يجلس صدقوني ما راح اختار. اجلسوا ها تعال
اللي عليك جاكيت ورا تعال. يمكن تكفى. ايوه خلاص روح. واللي عليك النظارات قدام. لا انت كبير يا شيخ. اللي قاعد مكانه. ايوه تعال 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 طلعوا. لا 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 كذا الموضوع خطير ترى. راعي الجاكيت الاحمر تعال. كذا الموضوع خطير. انا بختار من هناك. تعال يا زول. تعال يا زول. انت زول. يا مرحبا والله. روح يا زول. كم العدد من جماعتنا. طب كم العدد؟ ليش زعلان؟ كم والله صاروا 7. العدد كم؟ والله مرة صاروا 7. 2 هذا باقي يا شباب اللي شارك يدي فرصة لغيره من جد. 2 4 ايوه فريقنا اكتمل والله انكم مثاليين. ما شاء الله. وين راح ذا؟ انت 6. تعال تعال يا وليد. وليد برجع. وليد خذ هذا معاك يا وليد. كذا 6. منو؟ كذا 6. كيف يعني تختار اكثر من فريقك وتدف علي انا؟ ها تلعب معنا؟ تبيض وجهي. حيك يا الله يبيض وجهك. تعال يا الحباب. يلا حلو حلو. 2 4 6 تفضل. 2 4 حلوين. طيب نبغى الفريقين استريح اجلس. يلتقوا هنا. تعال حبيبي. ايوه روح هناك. خليك هنا. ايوه هنا تحت. يروح عليه. أيوة. يلا روح عليه. ايوه عارفين فريقكم؟ عارف فريقك؟ ايوه فريقنا يا ابويا. فريقك يعني معليش يا شباب كذا. يعني اذا ما ربحتوا المره هذه تربحوا المرات الجايه ان شاء الله. خلاص. تمام؟ اذا ان شاء الله انكم تربحوا المره هذه ان شاء الله يا رب. طيب عارفين فريقكم؟ ما ابغى 2 جنب بعض من فريق واحد. كيف يعني؟ ما ابغى 2 جنب بعض من فريق واحد. فريق مين؟ حلو. انت فريق وليد. أيوة هنا. حلو كذا حلو. عبا واحد من فريقنا هنا. واحد من فريقي هنا. وين فريقي؟ حلو حلو ممتاز. تعال حبيبي تعال. ممتاز ممتاز. يلا. تعال تعال. ايوه فريق محمد. هذا فريق مين؟ وليد. ها حلوين. خذ الزول. فريق خذ الزول تجيب وجاي. فريق محمد. فريق مين؟ حلو. تعال. فريق مين؟ شيلا. فريق مو حلو هذا مره. الله يهديك. ليش اخترته؟ تعال هنا. تعال هنا. بعدين ايوه هذا فريق. ها محمد. يا عين عليك. معاكم وليد. محمد. محمد. معاكم كباريه احجام عائليه ما معنا. لا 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 انا ماني صلاح. يلا طيب من دحين بدوا الغش. الان يا جماعه هذه اللعبه فيها يعني كميه تحايل كبيره. نقدر يعني من هنا ومن هنا نربح. عليك احنا فايزين. لكن احنا ما نتحايل ابدا. تعرف عليك. محمد سعد السرحاني. ونعم. عبد الرحمن سعيد مبارك آل زايد. من فريق ايش انت؟ ونعم. نعم ونعم. زياد محمد القحطاني. ونعم. هشام ادم. ونعم. من وين انت؟ محمد. من محمد؟ من دولة محمد. ده من عندنا يا زول. اعمل حسابك. ونعم. عبد الله عبد الله. ونعم يا عبد الاله. محمد علي العسيري. ونعم يا محمد. طفايا مري عبد الله. ونعم. عبد الله علي العسكر. ونعم. معهم شياب يا اخي. انت من البطل اللي اختارك. الله اكبر. عبد الله ناصر مري عبد الله المسعودي. معي فريق انت. محمد. ونعم. انتهى وقت البرنامج. تعال يا ابو. انتهى وقت لا لا البرنامج. لا. انتهى وقت البرنامج. انتهى وقت البرنامج. تمشي ولا تقعد؟ تقعد. يا رب انك تربح. الا في هذه اللعبه عاد نربح نحن. ها ابراهيم احمد الالمي. ونعم. جابر عبد الله جابر. ونعم فيكم جميعا. طيب الان نبغى حرف من حروف الهجاء اللي عددها كلها 26. ايوه من اللي قال 28 هذا؟ تعال والله انت تاخذ هديه يا شيخ. انت ما شاء الله عليك لماح وذكي على طول. اعطوه هديه يا جماعه. اعطوه. هذا لك هديه. دقيقة. بكره حد. انت تشجع فريق مين؟ وليد. الله اكبر. واخذ لك هديه. لو والله. قلت محمد والله يخاف منك يا وليد. خاف منك باين. لا يكون يشجع فريقك وقال وليد. ايوه بعرف اصلا من جماعتي من زمان كان معي في المسابقه الاولى. لحظه حققوا معاه يا اخوان. حققوا معاه. طيب حرف من حروف الهجاء اللي عددها 28. يلا اعطوني اي حرف. اي حرف قولوا. ها نبغى حرف ما يكون متعب في الافعال وما ادري ايش ها فريق وليد. ها حرف الهاء. نبغى اي كلمه في الدنيا حلوه ومرتبه بحرف الهاء. اي كلمه في الدنيا حلوه مرتبه مهذبه. متفقين؟ ابدا. هواء. همس. يا عيني همس حلو. هدبة. ايش؟ هدبة. هدية. هديل حلو. دحين انت معي فريق. معك. طب ليش تقول له؟ ليش تقول له الكلمة؟ خليه يغرز شوية. ها هلا. هدهد. همر. هداية. هيلة. ذالة. ايش؟ ذالة. مين؟ ذالة.
هالة يقول هالة. ذاله يقول هالة بس. لا عشان بارك الله فيك. السنون هنا. قالها مرة ثانية. هالة. ذاله. هالة. عيد عشان السنون مكسرة يقول هالة. لا. ما يبغاها. ها قول هالكلمة قول. ذاله. الله انت اللي جبتها خلاص. ذاله. يعني اي واحد يقول كلمة من غير الحرف اللي احنا اخترناه حيطلع برا. يطلع برا. يا سلام. هاي تجربة. خليه. تجربة لا تجربة. طلعنا خليه. تجربة يا شباب. هاي فريق. يطلع برا. لا. تعال تجربة يلا. هل هلا. قلناها. اي واحد يكرر كلمة قلناها يطلع برا. اي واحد يتأخر ويقعد يفكر يطلع برا. عرفتوا اللي يكرر واللي يتأخر واللي يجيب حرف غير الحرف. ايه ما حنغير الحرف، حنقعد لهم هنا بالحرف هذا. حلو. حرف الهاء اي كلمة انقالت الان ما تنقال. وين رايح؟ تفكر. طيب يلا 1 2 ابدأ. هدوء. هرة. هدهد انقال. قلناه ولا ما قلناه؟ هدهد. انت معي فريق. الله يهديك قلناه يا اخي هذا. انتبه ثاني مرة. ها كمل. ها يطلع ليه يطلع يا اخي؟ ما نحن جملنا ذاله قبل شوية ومشينا. يلا يا وليد اقترح اقتراح معليش. غير الحرف. نغير الحرف؟ والله نشبه. طيب نغير الحرف. يلا اعطونا حرف يلا. ها ميم. لا ميم كثير. ميم حلو. ميم كثير والله؟ ايوه. خلينا نجرب يمكن يورط. اوكي يا عيني. حرف الحاء والله ما ردك يا محمد. حلو. حرف الحاء. حمود. حمار. لا حبيبي. اي حمار. ما يقصدك يا وليد. تعال انت يعني مين انت؟ استغفر الله. لا احنا قلنا اي كلمة بحرف الحاء لكن شروط الكلمة ايش؟ يا زول. مهذبة. هو تعال. طبعا الحمار حيوان ما نقدر نعمل لك حاجة. تمام. حمار. حمارين. حسان. ايوه حلو. لا حمد. حيوان. هذا فريقك يا وليد. ما حد يقول لك شيء. اي والله فريقي الاثنين. اي والله فريقي. خشوا بكلام. ها صالح. يا عيني عليك. الله اكبر. ليش؟ صالح. الله اكبر. تعال. يا سلام عليك. انت من اي فريق؟ من اي فريق؟ كان من فريق الاول. الدرج وين؟ يا عيني عليك. اعطوه تحية. حيوه. كمل. هو يبغى يطلع يمكن. مين؟ حسام. حديد. حلا. نفنف. يا عيني عليك. الله اكبر. تعال. قولها مرة ثانية. قولها مرة ثانية. نفنف. ايش النفنف هذا؟ ايش النفنف هذه؟ من جد هذه ايش هي النفنف؟ ايش هو النفنف بحرف الحاء؟ قول حنفنف. حنمشي. حنروح. حنطلع برا الدرج. روح. كمل. وين هنا؟ يلا. ايش؟ حصان. حلو. حسن. يا عيني عليك. بسرعة يا وليد بسرعة. نعم. لا ما قلنا. بسرعة يا وليد بسرعة يا وليد. حديقة. حسام قلناها ولا ما قلناها؟ لا ما قالها والله واصل. تعال. لا قال حسان. دقيقة. من اللي قال حسام فيكم؟ أنا متأكد إنها انقالت. قال حسام. لا قال حسام. خلاص. ما نعم. أنت بتورطنا أنت. معلش. الدرج. فريق محمد برا كله. من وين وقفنا نحن؟ هنا. أيوه. حاتم. حامد. محمد. تعال. قول أحمد. ها أحمد. محمد. خالد. علي. أنت من أي فريق؟ نعطيك نعطيك محاولة ثانية. يوم ثاني إن شاء الله. يوم ثاني إن شاء الله. ايش يا وليد؟ حذاء. الله يكرمك. مشيناها. حمار مشيناها. حذاء. ايش فيه؟ ها حلاوة. يا عيني. قلناها ولا ما قلناها حلاوة؟ لا ما انقالت. حلاوة. حميد. حسين. حماد. هذا قاعد هنا في ماشي الحال. يجهز كلمة.
من حبوب. حبوب بنادول يعني. اي بنادول يا اخوان. حسين. اوه كنا قلناها. لا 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 انت وش قلت؟ حسين. اكيد. لا لا أنا مصدقك. لا لا لا. كلها انقالت والله يا انت معي فريق. فريقك يا وليد. وليد لا انت ما قلتها. انت متاكد انك قلتها؟ يمكن انك فوت ولا شيء. الدرج ينادي. حامد. أوه. حامد قالها 3 مرات. حامد. ايوه مين؟ حامل. لا حول ولا قوه. اوه يا حامد. سلام. حامد. شوف الزول تصرفه بطريقه يعني أنت حلوه. في البدايه قلت حامد. احيي بلا تحيه للزول يا اخوانا. يستاهل هديه. انت اول كلمه قلتها حلو. حامد ولا حامل؟ حامل. حامد. لا الان لا حمل. لا ها؟ لو حامل ها. حامل. ايه. طيب بالله الحمد لله يا رب توضع والامور طيبه. ايوه يا رب. حقوق. حميد. قال حرمين. حميد قالت ترى. 5 4 3 2 1. روح. حبحب. حلو. يا عيني عليك. وليد ها غير الحرف. غير الحرف. لا نطلعهم غير الحرف انا نخليه. خليه يلا خليه نشوف. ها خليه. لا خليه غيره. واصل عشان نشوف. يلا اعطينا حرف يا محمد. شوف الابداعات. لا خليه والله نخليه. حريق. حاسبة. والله ما شاء الله عليك. خطير الزول. ما شاء الله عليك. يلا. ها حرمة. حدود قلناها ولا ما ما قلناها؟ قالت جول ما بعده. قلناها. حوش. انا ابدا من هناك على طول. دقيقة على طول عشان انت بسرعة. بتنقل احد. لا تاخروا. حمامة ما قلناها ابدا. يلا على طول. حديد. ايش؟ حديد. حدير. اللي قبلها حريق. الحين حديد. حريب. ها لا حليب. اللي قبلها حريق الان حرير. حرير. مضبوط. حديث. حلو. تك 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 تك. حريم قول لها. حرمه وحريم. قال حرمه الان قال حريم. لا اذا قلنا حرمة خلاص ما حريم. نقول حريم. ما نقول حريم. ما نقول حريم. يا حريم يا حرام يا حريم. يا حرام عليك يا شيخ. انت بكيفك دامك انت اللي اخذتها منه. حرام قال. ما ادري عنك. حرام قلناها. حرام يا خنافس. يلا اللي بعده. حفرة قالت. حفرة قلناها ولا ما قلناها؟ قالت لا. ما قلناها. حمر حمر حلو. حسون. ايش؟ كمل. حسون حلو. كمل. حمزة. حفل. حفل. يا اخي الزول هذا ما شاء الله عليه. ما شاء ما الله شاء الله خطير الزول. حمدان. حليب. حليب نياق ولا حليب ايش؟ ما قلناه. حليب ايش؟ حليب نياق حليب ولا خلفان. حليب حليب صافي. يا عيني. كويس مال المرايا. حميدان. ما قلنا قال. حمدان. ما بسرعة. حميد. انقال حميد. هذا اللي قال حميد ولا انت قلت حميد. هذا اللي قلت قال حميد. الدرج ينادي. محمد خذ لك لفة. يلا على طول اللي بعده. ما في بنقعد لهم. اليوم نقعد لكم. ها لين تطلعوا كلكم. لا ممنوع. ها نغير الحرف يا وليد. الدرج نغير الحرف ولا نخليه؟ والله غير الحرف. لا ما ينفع نغير. لا يلا الدرج مع السلامة. الدرج. بسرعة يا زول. حسن. والله حسن ما قال ترى. حسن انقال. الدرج. انا حمشي معاه يا اخوان. يلا مع السلامة يا وليد. شوفك على خير. الله يسعدك يا شيخ. بقى 3 من فريق ايش؟ حكم. من فريق ايش اولا؟ وليد. الله اكبر. محمد. حلو. وليد. اعجنوه. اعجنوه. 2 ضد 1. اعجنوه. حلو. ها تعال كذا. حكم ما قلناه. ما قلناه. حصة ما قالت. حصة قلناها ولا ما قلناها؟ لا ما قلناها. ما قلناها. حصة أنت جغرافيا شكلك مع والتاريخ. محمد انت مع محمد. تاريخ بعدين نقول حصة جغرافيا. حصة الحرمة ولا حصة جغرافيا ها؟ اسمها لا حلبة ما حلبة. قلناها. محمد اللي جنبك. يلا. حنان. هاي خطير والله.
حليمة. حليمة يا سلام. ما في على طول. حشب. ها؟ حشب. حشب. حشب ولا حديد؟ حسب ها؟ حسب ونسب. من جد حسب ولا حشب؟ حسب. صرفتها تصريفة حلوة. حشب. يلا ايوه حسب يلا. حشرة. حشرة يا ناشي يا حجر. حجر ما شاء الله عليه. حبوب انقالت وبرا. فريق وليد الان 1-1 يا شباب. تعال يا وليد اوقف عند فريق وانا اوقف عند فريقك. انا من رايي انك تتواضع. حلو. وتترك الهديه لاخوك. شباب اليوم لن يفوز وليد. يا رب اللي يشجع محمد يهنئ. اللي يشجع محمد يقول عبا. واللي يشجع وليد يقول وليد. الله اكبر. والله اعلى. نبدا من وين؟ تعالوا هنا انت اوقف عندك ولا تاخذ عند كل تعال. لا خليك ايوه كذا. ممنوع تقول لا. بعطيكم. احسن عشان نكون بعيدين. يلا يا شباب نكمل. نغير الحرف. لا ما نغير. لا انا احب ما نغير. وليد ما نغير. حرف اصعب. منو؟ نقول حرف اصعب. ما ينفع نغير الان. حرف والله. اي لان لو غيرنا بنجيب كلمات كثيره. يلا بسم يلا الله. والوقت خلاص. ها يلا بسم الله. ابدا من ترى عندك. تغيير الحرف والله ممتاز. الرحله يا وليد. يلا ابدا. 1 2 3. حرم. يلا ما قالت. قلناها. يا وليد والله عشان قلنا وما قلنا. احنا ابو حرف الذال. حرف الذال. الذال. يلا عشان الوقت. حرف الذال. ابدا حرف من هنا. الذال. يلا ذباب. ذباب. ها ذئب. حلو بسرعه عندنا. ذرة. ذره. ذيب. شباب ممنوع اذا حتنقلوا احنا حننزل كلنا وحيكونوا فايزين حنفوز احنا انا ووليد. حلوين الله يخليكم هادين. يلا. ذوبان. ذوبان. حلو. ذمه. قلبي. قلبي. 5 4 3 2 1. يا سلام وللمرة الثانية على التوالي يفوز فريقنا. يا رباه يا الله. اقوى تحية للاثنين ما شاء الله عليهم. اقوى تحية. حيهم. يا وليد انا اقول الاثنين يستاهلون جوائز. ايش رايكم يا جماعة؟ يستاهلوا ولا يستاهلوا؟ الاثنين يستاهلوا جوائز. ياخذوا هدايا. روحوا خذوا هدايا. الاثنين ياخذوا هدايا. امشي عند الشيخ. روح عند الشيخ. يلا خذوا هداياكم. كم باقي معنا يا شيخ؟ خلاص. طيب نختمها مع محمد. يا هلا نختمها مع محمد. يلا الشيخ خلي يسجل اسمك. ايوه نختمها مع محمد عند الشيخ. يلا. طيب قبل ما نختم انا الحقيقه يعني احب اشكركم جميعا على حضوركم واعذرونا على القصور واستروا ما واجهت زي ما يقولوا. الله يعطيكم الف عافيه. نشكركم على حسن الثقه ونتمنى ان نكون يعني كنا عند حسن الظن. يلا اختم. والله يعطيكم الف عافيه. ونقول ايش نقول؟ اي نشيده كذا. لو دينا. ايوه ما قلت لكم سوداني. يلا انا اقول انا المسلم تقول الله خلاص. يلا. الصوت عالي. سليم القلب لا أحمل للناس سوى الحب غزير الدمع في المحراب ليس الغاب في الحب. حلوين شباب يلا معنا. أنا درع لأوطاني أنا حامي حمى الشعب أنا المسلم الله أنا المسلم الله أنا المسلم الله أنا المسلم الله لا هذه النهاية. لأهل الجنوب التحية. يا لا يا لا يا لا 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 يا لا يا لا يا لا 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 يا لا يا لا لا يا لا لا يا لا يا لا يا لا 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 يا لا يا لا يا لا لا لا. لأهل الجنوب التحية. حلوين. ولأهل الجنوب التحية. يا لا يا لا يا لا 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 لأهل الجنوب التحية. الله يعطيكم العافية وشكرا لكم.
ما قصرتوا، بيض الله وجيكم. ونعم. طيب الله يوفقك يا رب، الله يخليك، بيض الله وجيك. ضيوفنا الكرام، واحد. تعال يا ابو ليان. تعال يا ابو عباس. بس هذا عشان ابو ليان يجي. انا ذاتي اجيكم بس نختم واجيكم. خلاص. ويسرنا في خيمة أبها السياحية الدعوية أن نكرم ضيفينا الكريمين، شكر الله لهما حضورهما ومشاركتهما معنا هذه الليلة. درع مقدم من خيمة أبها السياحية الدعوية للأستاذ وليد باصالح. شكرا يا شباب، شكرا يعطيكم العافية. شكرا، بيض الله وجهك حبيبي، الله يوفقك يا رب. ايوه شكرا يعطيكم العافية. شكرا، تفضل. الله يسلمك. ودرع آخر مقدم للأستاذ محمد عباس. شكرا لكم. تفضلوا يا شباب، تفضلوا. يعطيكم العافية يا شباب. شكرا يا شباب، يعطيكم العافية. ما حد. موعدنا غدا بمشيئة الله تعالى مع المنشد موسى العميرة أبو علي وفرقة قمم. يا خيمة أبها يا سحاب المداير، يا حيها مالك على ضمي البيت. يا خيمة أبها يا عروس القصايد، جينا وكل عام نجيب المواعيد. يا خيمة أبها يا سحاب المداير، يا حيها مالك على ضمي البيت.